الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. شهر رمضان هو فرصة ثمينة للأسرة في أن ترتقي في مراتب التربية ومراتب الإيمان ومراتب الخلق والقيم. يقول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ويقول سبحانه وتعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. نحن اليوم في زمننا المعاصر نعاني من قضية ضمور الجانب الإيماني، فيأتي هذا الشهر وفرصة ثمينة جدا لأفراد الأسرة أن يراجعوا هذه القضية بينهم وبين الله سبحانه وتعالى، مجال كتاب الله عز وجل، ما يتعلق بالصيام ذاته، ما يتعلق بتحقيق التقوى الذي هو المعنى الأساسي والأسمى بالنسبة للصيام. فيا ليت أن تهتم الأسرة بما يتعلق بمجالات الإيمان ورعاية القضية الإيمانية في الأسرة. الله سبحانه وتعالى قد قال في كتابه: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. لذلك الله سبحانه وتعالى يوم القيامة يلحق الأبناء بالآباء في درجات الجنة بسبب قضية الإيمان، حينما يكون الإيمان متحققا بالآباء في الآباء، وكذلك يكون لهم أثر على تحقيق هذا الإيمان في أبنائهم. ففرصة يعني للأسرة في تحقيق ذلك من خلال شهر رمضان المبارك، وابعاد الأشياء التي تضعف الجانب الإيماني من قضية قنوات فضائية سيئة، من أصدقاء سيئين إلى آخره. هذه قضية مهمة جدا، فلا بد من التخلية ومن التحلية. القضية الأخرى المهمة ألا وهي ما يتعلق بالتربية على تقوية الإرادة والضبط الذاتي، السلف كنترول. هذه قضية مهمة جدا بالنسبة للنفس البشرية. يعاني البعض يقول: أنا ضعيف، ما أستطيع، مستحيل، هو بسبب ضعف قوة الإرادة والضبط الذاتي. يأتي يعني هذا الشهر المبارك يضبط الإنسان في أنه لا يتناول الأكل، لا يتناول الشرب من وقت إلى وقت. يتمنى لو أنه مدخن أن يشرب الدخان لكنه لا يشرب. لو أعطي كأس وقدم له مكافأة مالية ب1,000,000 حتى يشرب وهو صائم يرفض ذلك. إذا لديه إرادة قد فعلت من خلال شهر رمضان المبارك. إذا هذه الإرادة موجودة، كإرادة الطالب الذي لا يحب القراءة ويقول: لا أقرأ ليلة الاختبار، حينما يقرأ صفحات كثيرة من أجل أن ينجح في الاختبار. وكذلك حينما يكون في شهر رمضان تخرج الطاقة الذاتية تثبت أن لديه قوة وإرادة، وعندئذ هذه القوة والإرادة حينما نثبتها لأنفسنا ونستثمرها ونتدرب عليها تكون عامل أساسي بعد رمضان وأثناء رمضان في أعمال الصالحات، وكذلك ابتعاد عن المعاصي لمن ابتلي. ننشر علما، ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية في أفياء رمضانية. الجلسات